Bonjour tout le monde, c'est Shaima et bienvenue sur ma chaîne. La première des choses اللي حبيت نقول لكم هي عواشكم بركه مسعوده، الله يجعل سيدنا رمضان يدخل لكم بالصحه والسلامه وكل واحد باش تمنى يا رب. دونك عارفين رمضان كيكون عامر شيوات، يعني شهر ديال الخير وديال الشيوات، هذا معروف سبحان الله العظيم. دونك باغمي الشيوات اللي كنوجدو في رمضان باغمي سلو، كريواش، قنينطاس ديال كاوكاو، كاينين بريوات ديال النوا. دونك انا النهار جيت بغيت نقدم لكم البريوات ديال النوا. دو فاسون بريوات النوا يعني راه كلشي كيعرفهم، غير بوسكو غادي نوجدهم حبيت نصوب معكم ونوريكم معايا هاد لاغوسيت ديالتي. دونك انا هنايا عندي كيلو ديال النوا، ها نتوما من بعد ما كتشوفوه يعني راه من بعد ما تسلق وتشلل وخلينا حتى نشف مزيان وعبيتو طحنتو بيان سور افيك لو سكر كلاص. القضيه غادي نقول لكم شحال ديال السكر كلاصي درتي، ما نقدرش نقول لكم اكزاكتومون، الناس ديبون دو غو، كاين اللي كيبغي ينقص السكر، كاين اللي مريض بالسكر، يعني كيبقى لكم على حسب الذوق ديالكم ديال لو سكر. دونك عندي هنايا جهد معلقه كبيره هانتوما كما كتشوفوا ديال الزبده، من بعد ما دوبتها وحيدت من هذيك الحليب اللي كيكون فيها. دونك الزبده ماشي الزبده باش كنديروا لي ميلفوي بيان تروك كوم سا، الزبده البيور بور كما كنقول لكم توجور الا بغيتو تطلع لكم شي حاجه افيك لا بيور بور. عندي هنايا شويه ديال المسكه، هانتوما شفتوا لي من بعد ما دقيتها بيان سور مع واحد شويه ديال لو سكر كلاص باش كتسلق دقيتها. دونك هنايا نقدروا نقولوا انا عندي هنا كيلو ونص النوا. دونك غادي ندير هنايا تقريبا اون كويير اسوب ديال المسكه مخلطه، ولا ميم شوز عندي اون كويير اسوب ديال المزهر اللي هو مقطر على اليد، ما كانش يعني ديروا ديال الزنقه اللي كيتباع في القراعير حتى هذاك مزيان، وبيان الروح ديال الزهر حتى هو بارفي. وبيان سور عندي هنايا العجينه من بعد ما درت طحين، وكديروا معاه شويه الماء، هانتوما كتشوفوا لا تيكستور ديالو ما يجيش جاري بزاف باش ما يسكناش الورقه. دونك لا تيكستور ديالو خاصها تجي ان بتي بو فيرم يعني قاصح. اي بيان سور الورقه انا خليتها في الميكا، ما بغيتش نحيدها من الميكا لأن معروفه الورقه كتشنقر دغيا. دونك دابا غادي ندوزو غادي نصوبو لا بريباراسيون، يعني هادشي اللي وريت لكم غادي نزيدوه هنايا. دونك انا النوا ديالي درتو هنايا في القصعه باش يليق لي نعركو باش نزيد لي زانغريديون اللي درت شفتو لي لو بول كان ناقص. حبيت نقول لكم انا درت كيلو ونص النوا، يعني دخلت فيه كيلو لارج ديال لو سكر كلاص، وبيان سور كيما كنقول لكم سولون لو غو سولون الحلاوه كل واحد كيحبها. دونك كيلو ديال النوا مطحون يدخل فيه ديك اش غنقول لكم، اللي كيبغي الحلاوه يدخل نص كيلو، اللي ما كيبغيش الحلاوه راه غادي ينقص على نص كيلو. دونك انا درت النوا ديالتي هنايا من بعد ما هانتوما كيما كتشوفوا طلقتو مزيان في القصعه. دونك غادي ندير هاد المعلقه كبيره كما بينت لكم ديال المسكه حره، وغادي ندير هاد الزبيده ديالتي. الزبده كتجي غزاله بزاف مع البريوات ديال النوا وبيان اللوز، يعني كل منطقه كيفاش كيقولوا. وهاد المعلقه ديال الزهر. ودابا هادشي اللي غادي ندير هكا. الوغ هنايا غادي ندخل يدي بجوج. حبيت نقول لكم واحد الحاجه، كاين اللي كيبغي يزيد القريفه، انا ما كنديرش فيها القرفه، كتعجبني هي على المذاق المسكه. اللي كيبغي يدير القرفه يديرها بيان سور ماشي مشكل. دونك انا غادي نكمل هكا بالعريك ديالي ديال هاد النوا. من بعد ما غادي نحس بان لي زانغريديون كلهم ولاو هوموجينس كيف ديك لاباط ديال اللوز وبيا ديال النوا دخلوا فيها، غادي ندير كويرات. وكما قلت لكم انا غادي نقول لكم الكويرات قداش غادي ندير بريوات. اللي بغى يدير كويرات كبيبرين يديرهم كبيبرين. هنا كيبقى كيسيون ديال الاختيار، كل واحد كيفاش كيبغي البريوات، وبيا القنينطات اللي يحب يديرهم حتى قنينطات. دونك غنكمل انا العريك ديالي وغادي نقول لكم ا تو سويت. دونك فوالا اللوز دونك اللوز ديالنا من بعد وبيان العقده ديالتنا ديال النوا بيان ديال اللوز من بعد ما كورتها بهذه الطريقه هذه. المهم كوروا القياس ديالكم اللي غادي تخدموا به سور لو شون، ومن بعد خليو شي لاخر في سوبيير وديروا ليها السلوفان، لان معروف حتى العقده ديال النوا كتيبس واحد شويش الا ضربتها الهواء. دونك الورقه ديالي انا خليتها في الميكا حتى لا ديرنيير مينوت عاد جبدوها باش تخدموا بها. دونك انا غادي ندير واحد الحاجه، كاين اللي كيجبد ورقه بورقه هكا وكيخدم بها يجوز، حتى هذه طريقه مزيانه، ولكن انا باش نغتنم وما نضيعش الوقت غادي نشد وغادي نقطع هاد لي كوتي اللي هما ما لايقينش. غنخلي الورقه كامله هكا، ما نهزش ورقه بورقه باش ما نبقاوش كنلعبوا. وغادي تشوفوا القياس ديالكم. دونك هاد لي شوت غادي نحطوهم دو كوتي، لان هاد لي شوت ديجا على ما كيوصلوا كيكونوا مشنقرين، مع سورتو دابا الحراره بدات واحد شويه. دونك جيسبر بنا في الكاميرا يكون كيبان لكم مزيان. دونك انا غنقطع قياسي بحال دابا انا غادي ندير هكا وغادي نقطع. نتوما بغيتو تكبروا غادي تكبروا،
بغيتو تصغروا صغروا. وملي غادي نشد هكا الورقه ديالي وغادي نقطعها بهذه الطريقه هذه، غادي نشد عاوتاني وغادي نعبر عليها باش كيمشيو لنا كاملين في نفس القياس، باش ما تجيناش وحده صغيره على وحده وانا ماشيه. وبيان سور من بعد ما تقطعوا ديروهم في مويكا عاوتاني. ملي غتقطعوا الطرف كاملين يعني كلهم غيجيونا هكا، غيجيونا ساهلين الخدمه. الطريقه هذه زوينه. انا هنايا عندي كيلو ونص ديال الورقه، يعني بيسكو درت كيلو ونص ديال النواه، اللي عندي هنايا كيلو ونص ديال الورقه. والورقه راكم عارفين بلا محتاج نقولها لكم، خذوها في لا ديرنيير مينوت حتى غتكونوا غتجلسوا وغتخدموا بها. دونك انا جو كونتينيو كوم سا على ما كملت القطع ديالي وغنرجع معكم. توجور قلت لكم شدوا الطرف الاول، هذا الطرف هذا الاول، وعاوتاني غادي نمشيو وحنا كنعبروا عليه. دونك غادي نجبد هذا الاول ديالي لان ديجا قطعت، وغادي نهز منه وحده وغادي نرد شي لاخر المويكا ديالتي توجور باش ما يشنقرش ليا. غادي نهز الكويره ديالتي. دونك هذا اجوتي نقطع ديجا كما قلت لكم كتشنقر سور لو شون، وكنبدا كنصوب هكا وانا كنعمر. ها نتوما كما شفتوا وانا كنعمر لي كوتي وانا ماشيه حتى لهاد البلاصه هذه التاليه. راه حدايا بيان سور لو بانسو ديالي، وبياخذوا بيديكم غير باش ما تزعلكمش يديكم وصافي، ماشي على شي حاجه. كوم سا بهذه الطريقه. ها نتوما كما كتشوفوا البريوه ديالتي هي راها مصوبه. دونك غادي نهز وحده اخرى اي انسي دي سويت. وحنايا كنكملوا بهذه الطريقه هذه. هاد الطريقه اللي بين لكم ديال الورقه بهاد اللي قلت لكم قطعوا بهاد لا فاصون باش صوبت انا. حتى انا مره لا كنت كنهز ورقه بورقه، وعاد دابا هكا كتجيني تري فاسيل الخدمه، ما كنحمقش راسي فيها. دونك نديروا وحده اخرى. ها نتوما كما كتشوفوا وبركوا واحد شويش وحاولوا عاوتاني تبركوا كوم سا وانتوما كتعمروا. جيسبر بان تكون باينه لكم مزيان في الكاميرا. وحنايا ماشيين فوالا باش ما كيجيوناش هاد الجنيبات خاويين. وحنا كنزيرو مزيان. كنوصلوا للتالي شويش ديال الطحين مع الماء وكنديروا لها بهذه الطريقه. كاين اللي كيبغي يدخل هذا القنت هذا، كاين اللي كيبغي يدخلوا لداخل، يمكن له يدخلوا لداخل، يعني كل واحد ولا ميثود ديالو. دونك فوالا انا جو كونتينيو افيك سيت فاصون وانا كنصوب البريوات ديالي. وبيان سور حتى كتكملوهم عاد كديروا واحد المقله عامره مزيان وبيان فريتوز. دونك انا غادي نقليهم في فريتوز. وبيان واحد الطريقه حبيت نقولها لكم، ديك الفريتوز ديك المقله اللي كتكون فيها الداخل ديالها، الا بغيتو كاع تجبدوها باش تعاودوا على الغاز وتحطوها على الغاز. انا كنديرها بعد النوبات وكنقليها ومن بعد بيان سور كيتطفاو في العسل. دونك انا غادي نكمل وغادي نرجع لكم بعد ما غادي نطوي البريوات ديالي كاملين ونصوبهم. هانتوما كما كتشوفوا لي كوتي توجور صوبوهم باش ما كيجيوش خاويين. دونك بريوات ديالي من بعد ما لويتهم خليتهم، انا كنخليهم واحد ساعه ونص المكانه على ما كينشفوا مزيان عاد كنقليهم. هذا هو السر باغمي الاسرار ديال البريوات باش كيجيو مقرمشين. دونك ملي تلويوهم غطيوهم بميكا مزيان ولا سلوفان وديروا عليهم شي منيدل وخليوهم واحد ساعه ونص. عاد نوضوا سخنوا الزين وصوبوا العسيله ديالكم. دونك دابا راني كنسخن الزويته ديالي. الزيت ديالي سخنات، انا درتها هنايا فريتوز هانتوما كما كتشوفوا. دونك غادي نسيب البريوات ديالي، راكم عارفين على ما يتحمروا يولي ديك لا كولور ذهبيه وحيدوهم. نتوما يمكن لكم ديروا اللي بغى عنده الفريتوز بغى يصوب الفريتوز تبارك الله. سينو في المقيله راكم عارفين الطريقه العاديه ديال القليه بريواتنا هما من بعد ما وجدوا. بيان سور راكم عارفين بعد ما كنقليوهم كنطفيوهم في العسل، كنخليوهم في العسل واحد شويه ومن بعد عاد كنهزوهم كنعملوهم شي صفايه على ما كيقطروا مزيان. عاد كنزلوهم في شي طبسيل على ما يبردوا، عاد نجمعوهم في شي بيغوار او بيان على الماء باش الوريقه ديالتنا ما كتوليش ما كتقطعش. جو دير لان الا جمعتوهم هما سخانين يعني ديك السخونيه لا فابور كترجع في العلبه وكتقطع لكم الورقه. دونك جيسبر بان الوصفه ديالي تكون عجبتكم. تبارك الله المغاربه كاملين، ودايوغ دابا كاينين حتى شي دول عربيه اللي بداو كيديروا البريوات. كنقول لكم عواشركم بركه مسعوده. نوبه واحده اخرى الله يدخل عليكم رمضان بالصحه وبالسلامه وبطول العمر.